سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير ومتميزاتي الغاليات. راني وليت لكم فيديو جديد. هذا الفيديو خليته ولا خصصته لل cosmétique ولا صوالح نتاع المكياج. Bon، هنايا انايا كنت نحوس على واحد ال glitter اللي يكون مليح، على خاطرهم اسعار غاليين بزاف وحتى الخدمة تاعهم ماشي تلتما. شحال وانا ندور وندور من cosmétique ل cosmétique، كنت تعرفوني ماشي من الاول نشري، ندور ونسقسي على ال prix ونشوف ونسيي حتى اللي نصيب اللي يعجبني. كنت شريت واحد هما، bon هذا يسميوها Elena glitter، لكن هو يجي هذوك اللي يديروهم في العينين. دوك نخلي لكم الصور كما راكم تشوفوا هنايا، يديروهم الكوافيرات، ديريه زعما نتيا تكوني عروسه جديدة تخرجيه معاك باش تماكيي، و surtout البنات اللي راهم يتعلموا، حتى الكوافيرات بزاف مليح هذا الفيديو ليهم. نحوس صبت واحد ال glitter، صبت زوج، صبت هذا وواحد اخر. هذاك الاخر عادك غالي على هذا، يدير 70,000، 70,000 ولا 80,000. وكي سييته في يدي، انا نجرب ما نشريش غير هكذاك، نحل ونجرب. كي سييته ما يبانش يا البنات، ما يبانش كامل. حنا نعرفوا بلي ال glitter اللي يستعملوه الماكياج لازم يعملوا، هم يستعملوا la colle. كاينه كيما هذه وهي colle spéciale، colle تاع ال glitter، يعني باش تصيبوها يليق لكم تحوسوا ولا صبتوها تنتباع هي بوحدها وتشريو les glitters. ال glitter normalement شايفينهم، دوك تاني كنخليهم لكم في الصور. يجيو هيدا ديك les boîtes هذوك صغار كما هيدا، وتعملي من بعد كي تعملي بال pinceau بهذيك la colle تعاود تعملي هكذا بال glitter. لكن هذيك تجي خاسرة في الدراهم، تجي خاسرة في الاخر، وزوج تخدمي زوج خدمات. انا على هذه شريت هادو. Bon، هذا سييته كان كشن نقول لكم، ما عجبنيش حتى تما. هذا كي كنت في المحل ما عجبنيش تما، وكي شريت هذا عاود هذا كاع ما عجبنيش. المهم شوفوا السعر تاعه 35,000، هذا 35,000، وكان زعما سعر في حوانت اخرين تصيبوه بالك كاع اكثر. يا البنات كي جربتها جاني خير من هذاك الاول تاع 70,000 ولا 80,000، نسيت ال prix تاعو. شوفوا كيفاش يجي، بان لي بلي شوية يبين، بصح يا البنات عيان. هاد la marque من نور بيوتي، ها هو نور بيوتي، مش عارفه يبان لكم ما يبانش. مهم la marque نور بيوتي، هذه نور بيوتي. شوفوا معايا، شوفوا ما يبانش. شفتوا؟ خصكم ديروا هكذا، وديك اللي يجي متقطع يبقى يتقطع، خصكم يجي ما يجي ناشف، تحسوها بلي غير la colle وشوية paillettes، شوية paillettes، شوية glitter. شوف ماشي حتى لتما، ما عجبنيش كامل. المهم هذا لا صبتوه ما تضيعوش دراهمكم. هذا ما عجبنيش، بصح دوك نشوفوا واش ندير به. انا ما نخليش هكذا، دوك تشوفوا حتى في الخدمة تاعها عيان ماشي تلتما. هذا نحي على جهة، نمشي ندور في الحوانت. شفتوا دوك الحوانت تاع العلمه اللي يبيعوا صوالح ب 10,000، يبيعوا الماكياج وهذه، والله الحاجة des fois تكون رخيصة خير من الغالية. شريت هادو من la marque هذه، la marque نموت عليها انا، هذه la marque نموت عليها، ايفر بيوتي. هذه ايفر بيوتي عندها خرجت لنا واحد الايلينر ولا glitter vraiment خير. Bon، هنايا انا شريت في الابيض وفي ماشي الفضيه، كاين الفضي، بصح دوك نزيد نشري الفضي على خاطر المرة اللي فاتت كي مشيت صبتهم كملوا لهم. وكاين الذهبي، الذهبي والابيض. المرة ما جي ان شاء الله نشري الفضي. والبنات السعر تاعهم 15,000. هذا ما كان اي عروسه تخرج وتشري هذا. الكوافيرات تاينك تقدروا تشريو فيهم les couleurs بزاف، فيهم ال mauve، ال rose، ال bleu، ال vert والفضي والذهبي والابيض. يعني اللي تبغي دير المكياج العروسة دير لها ال vert، دير لها براسها. شوفوا هنا القوام تاعه يا البنات، وشوفوا الرسمة، الرسمة اكدوا لي على الرسمة شحال شابه. علاش نقول لكم ما تنغروش بحاجة تصيبوها غالية؟ شوفوا من اول وحده حتى الريشة تاعها شابه. شوفوا واش الفرق. هذا قاعد ندير ونعاود، ندير ونعاود باش تحصلت على هذا. بصح شوفوا كيش راه متقطع ما يبانش. شوفوا الفرق، لو كان نشعل لكم الاضاءة اسنا ونشعل لكم الفلاش وتشوفوا كيفاش يبان في الفلاش. شوفوا الفرق في الفلاش، شوفوا هذا كيبان clair وعيان. شوفوا هاد la couleur 15,000 وهادي 35,000. شفتوا فرق كبير. ونزيد لكم حاجة، كي ينشف يزيد يولي foncé وما يزولش، ما يتنحاش، ماشي كيما هذا. هذا كندير لها غير هكذا، ها باش ينشف، يطول باش ينشف، ها نمحيه بالخف نمسح. هذا دروك فين درتها لو كان نمسحها ها ما يتمحاش. يعني هنا مانيش نشكركم منتوج غير هكذاك، راكم تشوفوا بعينيكم وندير لكم الطريقة، نحط لكم قدام عينيكم باش تشوفوا. شوفوا كي زاد نشف شوية، شوفوا كيش ولا foncé، يعني هذا بزاف روعه، fort بزاف. نجيو نسيو الابيض. انا ندمت لي ما شريتش الفضي، بصح ان شاء الله دوك كي يجيبو نعاود نشري الفضي. شوفوا الابيض كيفاش يجي، تاينك اللي يعملوه الينا ولا اللي يعملوه في هذيك الرسمة تاع العيون، راني نخلي لكم الصور كيفاش يجيو في surtout البنات اللي راهم يتعلموا في الماكياج ولا يتعلموا يديروا دورات. هذا بزاف مليح و bon prix، تشريو كاع les couleurs وتبديو وتتوكلوا على ربي وتبديو في الماكياج. شوفوا عاود الابيض، شوف راكم تميزوا، ندير غير خط ماشي نبقى نعاود. راكم ميزين باللي هادو اللي خدموا هاد الخدمة، اللي يخدموا بالماكياج، راهم يفهموني، يبقاو يفوتوا فوقه ويعاودوا ويعاودوا باش عادة يبان. شوفوا غير خط واحد شو كيش يبان، يبان ابيض، بصح كي نديروا الفلاش يبان pailleté. دوك نوري لكم بالفلاش كيش يبان. شوفوا شفتوا شحال شباب، ودوك كي ينشف يزيد يبان مليح مليح. عاود la couleur الفضي تاعهم عاود كارثة، كاع les couleurs شابين. كيما الكوافيرات ننصحكم تشريو هاد la marque وتخدموا بهم لعرايساتكم، على بالي بلي تخرجوهم top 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 وب les prix بزاف مليح، خير من اللي تشريو هادوك تاع 50 mille ولا ما على بالي، تشريو la colle بوحدها وتشريو ال glitter بوحدو. شوفوا les couleurs شحال شابين يا البنات. تخيلوا هذه ترسميها هكذا على العين، ديري الماكياج وديري هذيك la forme تاع cat crease، يديروا هاد la forme هذه يديروها في الجفن المتحرك من الفوق. اذا البنات هادو هذا دوك نخليه لحاجة واحدة اخرى، بصح هذا ما ننصحكمش كامل به، نرميوه. تحتاجوا هادو تاع Ever Beauty. شوفوا كيفاش تجي la boîte تاعها، راني نوريلكم حتى la boîte كيفاش تجي. هذا الظهر تاعها، ها هذا محدد عيون لماع ثابت 36 ساعة، والله ما كذبوا كي نقول لكم ثابت ثابت، نغسل ونعاود ويبقى. شوفوا هنايا les couleurs تشوفوهم من هنا، هنا تصيبوا les couleurs، هنا كيكونوا هنا هكذا تصيبوا la couleur، ماشي تشريو غير هكذا تحسبوه كامل doré ولا كامل في ال argent. هنا تشوفوا les couleurs فيهم ال vert، ال bleu. وراني قلت لكم البنات من Ever Beauty بزاف شابين la marque تاعها. انا هذه Ever Beauty نموت عليها في الماكياج، عندهم واحد المنتوجات الصراحة بزاف شابين. اذا مازال كاين جديد، دوك نحط لكم فيديو مور هذا spécial غير الماكياج. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء.